سلام الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين؟ عارفين اختكم سكينة بان جات خريبكه وجيت الخوت هاد الجريدة، جيت عند la famille وبانت ليا مسكينه هاد السيدة جالسة هنايا وكتبكي. ملي بدات تبكي جيت انا عندها، قلت ليها مالك اختي كتبكي؟ وبدات مسكينه كتعاود لي القصة ديالها والمتني القصة ديالها صراحة بزاف تالمت. قلت لها شوفي انا عندي les amis ديالي في تيك توك وفي اليوتيوب، كاين الناس المحسنين، كاينين ولاد الخير، كاينين اللي كيبغيو الخير، كاينين اللي كيعاونوا الناس. قلت لها شوفي الا كان ممكن نبارطاجي الفيديو ديالك مع les amis ويبارطاجيو حتى همايا، وكاينين الناس المزيانين وان شاء الله يكون خير يكون خير. حنا مغاربة عارفين، حنا مغاربة ما كنفوتوش بعضياتنا وكنوقفوا مع بعضياتنا. هاهي غتهضر معاكم وغتفهموا القصة ديالها. احكي لينا اختي القصة ديالك وشنو سميتك وشنو واقع ليك حيت صراحة قصتك كتألم بزاف. اختي دابا الراجل دابا هز هزني وقال لي تيهددني بالقتل، تيقول لي نضربك، ودابا ولدي دار لي المال الخوف وجيت انا وهاد الوليدات يعني وخلاو المدرسة وكلشي. دابا الحكم بان ولدها المدرسة دابا بغات تمشي تجيب لهم انتقال، ما بغاوش يعطوها انتقال، قالوا لها خاص الاب هو اللي يعطي انتقال، الاب ما بغاش يعطيها انتقال لانه شوية شنو قلتي يا قبيلة؟ شوية مريض، مرة كيهددني ديما بالقتل، ديما كيهددني بالقتل ديما. انا هربت بعمري، خليت حوايجي والدراري خلاو شكايرهم. دابا انا شي هي طالعه شي 20 يوم، هاد الدراري خلاو شكايرهم وخليت حوايجي وكلشي خليته. غادي ولادي كلشي سرع لي راه كلشي ما بغاوش تلقى ولادي. وعيطت في طراكت اختو قلت ليها راه شوفي خوك داير ليه الدواء ولا جيبي انتقال دري. قالت لي سيري بنت الملاقونه، سيري بنت فاعله، سيري بنت تاركه، سيري بنت هذه. وهجتني وانا ما صايبش حتى ولادي، تشرت وانا خليت محالي كلشي وخليها انا في المحل. السيد كيهددني يوميا 4 سنين وانا كنتهدد ومرضني دار لي الخوف وما قاد هذوك انا نخدم حتى حاجة. وولادها ما لقات مسكينه ما تلبسهم، ها شوفي البرد مسكينه وجالسه في هاد الجريدة وكتبكي. ملي عيطت عليها قلت لها الو صايبت انتقال، قالت لي سيري بنت فاعله بنت تاركه سيري، دارت فيا. وانا دابا خوفانه محالي وانا خوفانه نمشي ليه، حتى واحد ما بغاني، خوتو ما بغا يدخلوا، ما بغا يدخلوا حتى حد ما بغا يدخل. انا بغيت غير شي حاجة نعيش انا. شي محسنين الخوت شوفوا. انا ما قاداش نخدم حيت مرضني، ما عرفت نموت ما عرفت نعيش، انا صايرتني مريضه بالخوف. وانا تصدت معلق لي الكورده عاد راسي، تقول لي ما تصليش، يقول لي ما تاكليش، يقول لي ما تعجنيش، ما تصبنيش، ما تنشريش، يهجني من هذا البيت لهذا البيت، يقول لي غندير لك بيت، نوض تبني بيت. وانا مريضه وبعمه ومن الزهايمر، وكنمشي كندوي مع خوتو وخا كيدوي معاه تيقول ماشي ما درتوش. انا هادشي كيديروا لي ديما، كيعنفني ديما كيضربني. بغا نهز الدري ندير المدرسة ضربني الوجه. ودابا انا جيت هادي باركه هنايا، دابا ما جاو ما عيطوا ما عرفوني ما حتى حاجة. وجالسه مسكينه في هاد الخلا وحدها، الناس كلشي غيمشي غتبقى هي دابا وحدها هنايا، وليداتها صغار. والله الا كتقطع انا بعدا قطعت لي الخوت في قلبي والله. ما قداش نجي حتى شي حوايج لولادي، انا خوفانه من السيد صافي، ما غاديش نرجع عند السيد. كون كانت غير قريبه ليا في كازا كنت صراحة نعاونها، ولكن هي بحكم ديالها هي في خريبكه وانا في كازا. عافاكم الخوت اللي ما عندوش باش يعاون غير partage هذا الفيديو، حيت كاينين الناس ولاد الخير وكاينين المحسنين وكاينين الناس اللي غادي يعاونوها، كاينين غير partage الخوت فضلا وليس امرا. والله يسهل عليكم في هذا النهار، والله يوفقكم، والله يسركم، والله يرزقكم. ديروا خواتاتي، ديروا مكانكم في بلاصة السيد. هاد السيدة راه عاودت لي قصتها، راه كانت خدامه بخير على خير، تزوجت بهذا الانسان هو مسطي، وكانوا والديه كيديروا ليه الدواء. ملي ماتوا والديه هي ما عرفاش بانه مسطي، ملي ماتوا والديه دفنوا مشاو الله يرحمهم ويوسع لهم في هذا النهار، ما عاودوش للحقيقة بان داك السيد راه مسطي. خدي ليه الدواء، ديري ليه الدواء. ملي ماتوا والديه صافي ولا مسطي، ولا كيشد كورده وكيبغي يقجك معزة قالت لك ولا شي حوليه وشحال، تقول غندير لك بحال اللي درت لهادو. ومسكينه دابا ولات خايفة، دابا هزت ولادها لا حوايج لا حتى شي حاجة، خلات كلشي سكشي سكشي. واش غنقول لكم الخوت، لا اله الا الله وصافي. عاونوا الخوت والله يسهل عليكم والله يوفقكم يا ربي.